الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 4 من يونيو. واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهات زابوروجي، وكذلك في جبهة كراماتورسك، وأيضا في ليمن، وأيضا داخل مدينة كوبيانسك ومحيطها. القوات الروسية أيضا كانت قد استهدفت في وقت سابق مدينة دنيبرو شمالا وجنوبا. سنتحدث حول الأهداف التي طالتها. نبدأ مباشرة من عمليات التقدم للوحدات الروسية من مدينة كوبيانسك ومحيطها. في المدينة تمكنت القوات الروسية من السيطرة على هذه المنطقة الموجودة هنا. كما تلاحظون باللون الزهري، كان التقدم الروسي على طول هذه المباني من منطقة كانت قد سيطرت عليها في وقت سابق، ومن هذا الاتجاه دخلت الوحدات الروسية. عمق التقدم كان ب 340 مترا، بعرض 220 مترا. القوات الروسية تتحرك في القسم الشمالي الغربي. هذا هو القسم الشمالي الغربي، سأريكم إياه. هنا يوجد نهر جنوبا، وهنا يوجد نهر شرقا. القوات الروسية لا تزال تتحرك لفرض سيطرتها الكاملة هنا، مع عمليات في هذه المنطقة، وأيضا عمليات في هذا الاتجاه، وأيضا في هذا القسم. الوحدات الأوكرانية تحاول قدر الإمكان تأخير اندفاع القوات الروسية نحو الأمام، لذلك تتمسك بكل ما تحاول ما تسيطر عليه، وتحاول في نفس الوقت شن هجمات مضادة على طول المنطقة هنا. هذه من أكثر المناطق، هي والمستشفى في هذا الاتجاه. القوات الأوكرانية توليهم اهتماما هاما يعني كبيرا في محاولة للضغط على الجيش الروسي والعودة مجددا إلى آخر القسم الغربي هنا حتى هذا النهر. العمليات في المنطقة ليست بالسهلة، نتحدث عن حرب داخل المدن. أما فيما يتعلق بالجبهة الشرقية، الوحدات الروسية تقدمت في هذه المنطقة في محيط كوشريفكا. الجيش الروسي سيطر على هذه المساحة هنا باللون الزهري، أمن هذه المنطقة، حيث تنتشر هنا بعض النقاط الأوكرانية يعني في هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ 670 مترا، بامتداد 710 أمتار. الوحدات الروسية تضغط هنا بشكل كبير، ودعوني أذكركم بمعلومة هامة. آخر تقدم في هذه الجهة كان في 8 من ديسمبر من العام الماضي في كوشريفكا. أما العمليات الأخرى القريبة فكانت في 24 مارس في هذه المنطقة، وفي الأول من فبراير كانت في هذه المنطقة. وبالتالي يعني آخر تقدم كان في هذه المنطقة في 24 مارس. الوحدات الروسية تحاول التقدم على طول المنطقة هنا في الغابات. الأوكران متمركزين في كامل هذه المنطقة، ويحاولون منع الجيش الروسي من التقدم. لماذا؟ لأنه ببساطة الجيش الروسي يحتاج إلى السيطرة على هذه المنطقة وصولا إلى بودولي، ما يساعده في عملياته في القسم الشرقي من مدينة كوبيانسك، أي محاولة استكمال السيطرة على هذا الجزء الشرقي. لذلك هي عمليات متكاملة بين المدينة والمحيط، وخاصة في طبيعة أوكرانيا كما تلاحظون. يعني بعض البلدات يوجد حولها غابات، وبعضها يوجد حول مناطق سكنية كثيفة، وهذه العمليات مستمرة وتترافق مع موجات هجوم روسية أيضا في كامل هذه المنطقة بشكل لا يتوقف منذ أشهر. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، هنا نصل إلى جبهة ليمن، تحديدا محيط ستافكي، حيث الجيش الروسي تمكن من السيطرة على هذه المساحة الموجودة هنا في ستافكي ومحيطها. فرض الجيش الروسي سيطرته على كامل هذه المنطقة. نتحدث عن تقدم روسي بعمق الكيلومتر بامتداد نحو 1.32 كيلومتر. القوات الروسية ما الذي تحاول فعله في هذا الاتجاه؟ هي تحاول إغلاق المنطقة أمام الجيش الأوكراني، أي محاولة الضغط على كامل المنطقة هنا وحصار الوحدات الأوكرانية. الأوكران في هذه المنطقة نوعا ما بات لديهم خبرة في عملية الحصار والتطويق. بمعنى آخر سبق وتعرضوا لعدة عمليات تطويق،
وحاولوا عبر الدرونات الحفاظ على خطوط إمداد للقوات، مواصلة إرسالها عبر الدرونات. لذلك أقول لكم الحروب اختلفت أحبائي. في السابق لو كان الأمر كذلك لم يكن هناك حصار يستمر أكثر من فترة قصيرة، ولكن بوجود الدرونات يتم إرسال الطعام والذخيرة وغيره، وبالتالي حتى لحظة لم يكن هناك أي تطويق كامل. لكن أيضا في نفس الوقت بالقرب من المنطقة هنا لا تزال عمليات كبيرة للجيش الأوكراني، حيث كان قد نجح في وقت سابق باختراق المنطقة هنا وفتح ثغرة أوسع، وهي القوات الأوكرانية تهاجم باتجاه زاريشني من عدة نقاط وليس فقط من نقطة واحدة. الأوكران يريدون العودة إلى هذه المنطقة. العودة إلى هذه المنطقة يعني العودة إلى جبهة كريمينا إن أمكن القول، وبالتالي نقل المعركة من ليمن إلى كريمينا أيضا، وبالتالي إضعاف القدرات الروسية. الروس هنا يضغطون بقوة لمنع كل هذا، ولكن في نفس الوقت الأوكران وضعوا ثقلا كبيرا أمام محاولة قطع الإمدادات في هذه المنطقة وفي هذه المنطقة، ومحاولة الوصول إلى هذه المنطقة مع استمرار الاشتباكات في ليمن ومحيطها. أما أكثر نحو منطقة الموجودة هنا هذه المنطقة، الجيش الروسي كان قد تمكن من الضغط أكثر فأكثر في اتجاه زابوروجي. هذا التقدم الروسي هنا كما تلاحظونه القوات الروسية سيطرت على هذه المنطقة. هنا التقدم في محيط اليابيلسكي، القوات الروسية على ما يبدو تحاول توسيع السيطرة والضغط أكثر باتجاه نوفوسيريفكا. التقدم كان على كامل هذه المساحة بعمق 380 مترا بامتداد أقل من كيلومتر وربع. على طول المنطقة تحركت الوحدات الروسية. سبق وأن وصل الجيش الروسي إلى مشارف نوفوسيريفكا. المنطقة هنا يعني نجحت مجموعات الاستطلاع الروسية بالوصول، ولكن في نفس الوقت الجيش يعني الأوكراني يحاول إغلاق أي قول أي ثغرات يخترق بها الجيش الروسي. إضافة إلى ذلك الاشتباكات لا تزال مستمرة باتجاه لابيلسكي، لكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. دعوني أنتقل إلى أمر هام للغاية وهو محور جنوب دونيتسك. هنا المعركة مفتوحة وكبيرة ومزيد من المناطق الرمادية، حيث القوات الأوكرانية تضغط بشكل كبير وأصبحت مساحة المعركة أوسع. ما الذي يحصل تحديدا؟ الجيش الروسي حين استخدم تعزيزات إلى هذه المنطقة نشرها في البلدات والمناطق القريبة حيث يمكنه التمركز، وبالتالي علينا الانتظار. دعوني أذكركم بطبيعة المعركة. هنا يوجد نهر على طول المنطقة، الأوكران ينقلون قواتهم إلى هذا الاتجاه ومنها يهاجمون يعني يتوزعون على طول هذه المنطقة. الجيش الروسي يحاول احتواء الأمر، وبالتالي يبقى السؤال: هل هذه معركة لاستنزاف القوات الأوكرانية أم ماذا؟ هذا الأمر الوقت سيجيب حوله. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى فالأمور على ما هي عليه، ولكن في جبهة كراماتورسك تحديدا كان هناك تقدم إضافي للجيش الروسي في نوفو ماركوفي. هذا التقدم شمال المنطقة كان على طرفي القناة المائية. الجيش الروسي سيطر على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم للجيش الروسي كان أكثر من كيلومتر بعرض 700 متر. العمليات مستمرة، وكما تلاحظون اليوم لدينا مشهد الجيش الروسي يحاول إغلاق المنطقة هنا على القوات الأوكرانية ويحاول إغلاقها في هذا الاتجاه. فهل ينجح؟ هذا الأمر كله مرهون بالوقت. تأكدوا من متابعة. إضافة لذلك كانت القوات الروسية قد استهدفت دنيبرو في هذا الاتجاه. هنا كان هناك صاروخين في المنطقة هنا استهدفا أحد المتاجر الموجودة في هذه المنطقة، أحد المستودعات. إضافة في الجهة الجنوبية للمدينة جرى استهداف أحد القواعد الموجودة في هذه المنطقة. 3 صواريخ، صاروخين في الشمال، صاروخ في الجنوب. طبعا أحبائي هذا كان كل شيء حتى الساعة. دعوني أطلب من حضرتكم مجددا مشاهدة كل ما تقدمه القناة من فيديوهات مختلفة. هناك الكثير من الفيديوهات التي تعرض. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم ودعمكم للقناة بمختلف الوسائل والطرق، وإلى اللقاء.